السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل طقم بناتي سهل جدا وبسيط مكون من بلوزة وبنطلون. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل الله يسامر، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط سمك، ده بيكون سمك الخيط معانا زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. وبما إننا داخلين على مرحلة الصيف أو فترة الصيف، فاحنا ممكن نشتغل بخيوط قطن أو بخيوط اللي هي بتكون ميكس ما بين إكليريك وخيط قطن، مفيش أي مشكلة، بس طبعا على حجم الإبرة المناسب لسمك الخيط اللي بتشتغلي بيه. وبحتاج للماركر وبحتاج للمقص وبنحتاج كمان للمتر لأننا بنشتغل بالسنتيمتر. وهنقول دلوقتي كل المقاسات لكل الفئات العمرية بالنسبة طبعا للصدر المربع، وهنشوف كمان مقاس البنطلون بنستخدم اي مقاس ليه. في البداية ببتدي بالبيبي حديث الولادة اللي هو بيكون لسه مولود من عمر اليوم لعمر 3 شهور. بيكون عندي 3 مقاسات. انا عندي هنا بعتبر ان دي رسمة الصدر بتاعنا للبيبي اللي هو حديث الولادة. سلاسل البداية يا بنات ببتديها اللي هي بتكون عدد سلاسل اللي هي بتكون حجم دوران الرأس، انك بتقيسي دوران الرأس للطفل او الطفلة وتشوفي عدد السنتيمتر اللي هيطلع لك وبتشتغلي عدد سلاسل على اساس ده، من غير ما تقيسي. عامة احنا محددين هنا في الجدول دوت مقاسات من البيبي زي ما قلنا لغاية ايه البنت البالغة. عندي هنا البيبي حديث الولادة ببتدي ب 30 سنتي اللي هي بتكون سلاسل البداية. بفضل اشتغل سلاسل بداية لغاية ما اوصل ل 30 سنتي، ايا كان العدد اللي بيطلع معاكي بتشتغلي على 30 سنتي. بعد كده بقسمهم على 4 اللي هي بتكون طبعا الأربع زوايا اللي ببتدي اشتغل عليها. عندي هنا بيكون الزاوية من عند الرقبة، مكان الرقبة لغاية ما اوصل لتحت الإبط اللي هي طبعا المقاس ده كله. بفضل اشتغل بالطريقة اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي لغاية ما يكون معايا 8.5 سنتي، يعني نبتدي من 8 سنتي ل 8.5 سنتي، لاننا طبعا بنشتغل بغرزة العمود. وبالتالي السنتي يعني السطر بيفرق معانا، السطر بيكون سنتيمتر، فبالتالي ممكن انك تبتدي تحددي من 8 ل 8.5. طيب انا امتى اوقف التزايد بتاعي في الصدر المربع؟ لما اوصل 8.5 سنتيمتر، ونصف دوران الصدر اللي هو بيكون الوش او الظهر بقيس يطلع معايا 19 سنتي. تمام يا بنات؟ ده بالنسبة للبيبي حديث الولادة. البيبي اللي هو بيكون من عمر 3 شهور لغاية ما يوصل 6 شهور ببتدي سلاسل بداية 33 سنتي. الزاوية بتاعتي بتكون 9 سنتي، وقلنا مع بعض الزاوية يعني ايه يا رندا؟ يعني المكان من عند الرقبة لغاية المكان تحت الإبط، بقيس مكان الزاوية اللي انا بشتغلها يكون معايا 9 سنتي. ونصف دوران الصدر انت بتقيسي الوش عندك او الظهر عندك، المهم ان يكون نص الدوران، مش دوران الجسم كله، لا نصف الدوران الصدر بس، يكون عندك 20 سنتي. طيب فرضا ان انا وصلت لل9 سنتي وما وصلتش هنا لل20 سنتي، ازود سطر؟ لا، ما تزوديش سطر، علشان خاطر انت ممكن تتحكمي في دوت بانك تزودي سلاسل وانت بتشتغلي السطر اللي جاي بعد منهم. بعد ما تخلصي الزاوية تزودي سلاسل تحت الإبط من هنا ومن هنا، هتعوضي الخسارة اللي انت ايه كانت موجودة عندك، وربنا ما يجيب خسارة خالص. يعني هتعوضي النقص في عدد السنتيمتر اللي ناقصك، لو ناقصك سنتي او 2 او 3 بتعوضيهم تحت الإبط. يعني مثلا بتخلي سنتي ونص هنا وسنتي ونص هنا، او سنتي وسنتي، او نص سنتي ونص سنتي، على حسب الكمية اللي نقصت معاكي. لكن لو ما وصلتيش هنا لل9 سنتي فانت مضطره انك تزودي سطر كمان. لازم عندي عشان اوقف التزايد ان مقاس الزاويه هو اللي انا اوصل له بالتمام. تمام يا بنات؟ لو قليتي مثلا ربع سنتي او حاجه مش مشكله، المهم بس ان انت تكوني وصلتي للحجم ده. عندنا هنا بقى السن اللي هو من سن 6 شهور. نصف دوران السطر بيكون 21 سنتي، سلاسل البدايه بتكون 36 سنتي، الزاويه 9.5 سنتي. تمام؟ السن اللي هو 12 شهر اللي هي طبعا سن السنة. نصف دوران الصدر بيكون 23 سنتي، سلاسل البداية 43 سنتي، الزاوية 12 سنتي. عندي سن 18 شهر اللي هو بيكون سنة ونص. عندي هنا ال 24 سنتي اللي هو بيكون نصف دوران الصدر. عندي 43 سنتي اللي هي بيكون سلاسل البداية هي الزاوية بتكون 13 سنتي. نشوف الفئة العمرية اللي بعد كده اللي هي بتكون عندي عمر 2 سنة، السنتين. نصف دوران الصدر 25 سنتي، سلاسل البداية 43 سنتي، الزاوية بتكون 14 سنتي. سن 3 سنوات عندي هنا نصف دوران الصدر اللي هي طبعا نفس الكلمة هي 26 سنتي، سلاسل البداية 48 سنتي، عندي الزاوية 15 سنتي. سن ال4 سنوات
عندي نصف دوران الصدر 27 سنتي، سلاسل البداية 48 سنتي، الزاوية 16 سنتي. 6 سنوات، نصف دوران الصدر 28 سنتي، سلاسل البداية 50 سنتي، الزاوية 17 سنتي. السن اللي هو 8 سنوات بيكون عندي نصف دوران الصدر 30 سنتي، سلاسل البداية 50 سنتي، الزاوية 18 سنتي. هنا بقى بنبتدي نوصل للأعمار الأكبر، يعني في السن وفي الحجم. عندي هنا سن 10 سنوات، نصف دوران الصدر بيكون 31.5 سنتي، سلاسل البداية 50 سنتي، الزاوية 19 سنتي. سن 12 سنة بيكون عندك نصف دوران الصدر اللي هو طبعا يا إما الوش أو الظهر عندك في الصدر المربع 33 سنتي، وعندي كمان هنا بيكون سلاسل البداية 53 سنتي والزاوية 21 سنتي. سن 14 سنتي، نصف دوران الصدر 35 سنتي، عندي سلاسل البداية 53 سنتي، الزاوية 23 سنتي. سن 16 سنة وده بيكون آخر سن عندنا موجود في الصدر المربع، بيكون عندي نصف دوران الصدر 37 سنتي، السلاسل البداية 53 سنتي، الزاوية 25 سنتي. طيب يا رندا، لو حبيت اعمل الطقم ده او الصدر المربع دوت لحد اكبر من 16 سنة هتزودي 2 سنتي سواء في الزاوية او في نصف دوران الصدر. تمام يا بنات، كل ما يكبر السن معاكي زودي 2 سنتي هنا وهنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل الطقم بتاعنا النهارده لبيبي حديث الولاده، وبنبتدي ب 30 سنتي اللي بتكون عدد سلاسل البدايه، ولما اشتغلتها انا مع نفسي طلعت معايا 48 سلسله. باخد ال 48 سلسله وبقسمهم على 4، يطلع لي لكل جانب من الجوانب الأربعة 12 غرزة سلسلة. طيب يا رندا، لو أنا مطلعش معايا العدد يقبل الاسم على 4، طلع فيه كسور ومش مظبوط معايا، يا تزودي رقم يا تقللي رقم، تفضلي تزودي أو تقللي لغاية ما توصلي العدد يقبل الاسم معاكي على 4. وبعد كده علشان الجاكيت بتاعنا مفتوح ببتدي أقسم على 4، يطلع لي لكل جانب من الجوانب الأربعة 12 سلسلة، باخد جانب منهم وأقسمه على 2، بيكون عندي بداية الشغل 6 سلاسل ونهاية الشغل 6 سلاسل. هشتغل بلونين، وطبعا تقدروا تحددوا اللونين زي ما انتوا عاوزين، زي ما قلنا في البدايه انك تقدري تشتغلي بخيوط صوف او بخيوط قطن او بخيوط ميكس ما بين القطن والاكليريك. بسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. علشان ابتدي اشتغل سلسله بسم الله الرحمن الرحيم بيكون عندي على الابره حلقه، بسحب الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6، واشتغل كمان سلسله دي بتكون عندي للزوايا. ابتدي اضيف الماركر، او ان انا بضيف الماركر عندي في الغرزة رقم 6 لو مش عاوزة ازود سلاسل للزوايا. بعد كده 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ورقم 13 دي بتكون مكان الزاوية، وابتدي اضيف الماركر. الوان الماركر حتى كمان جايه بالتدريج كده، اصفر يمشي معاه الازرق، ابتدينا باصفر بعد كده ازرق، نرجع تاني 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وهنقول رقم 13 للزاوية. نبتدي باللون الاحمر كمان 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و13 اللي هي بتكون السلسلة الزيادة اللي ببتدي اعمل فيها الزاوية. زي ما قلنا مع بعض، لو انت مش عاوزة تعملي عدد 4 سلاسل زيادة للزوايا الأربعة هتبتدي تشتغلي العدد بتاعك، وفي آخر سلسلة بتبتدي تضيفي الماركر. في النهاية بكمل ال 12 اللي احنا طبعا ابتديناهم في البداية ب6، وهنا كمان 6 1 2 3 4 بسم الله الرحمن الرحيم 5 6، كده بنكون كملنا العدد رقم 12 اللي هي طبعا 6 في البداية و6 في النهاية. لو جينا ظبطنا الشغل بتاعنا كده اهو، هنبص نلاقي ان الصدر المربع اتكون معايا. طيب نبتدي السطر الاول مع بعض، ببتدي ارتفع سلسلتين ومش هحسبهم من العدد، بعتبرهم فقط مجرد سلاسل ارتفاع تمكنني ان انا اشتغل في ارتفاع الغرزة اللي انا محتاجاها وهي غرزة العمود بلفة، يعني ما بحسبش الاتنين دول من العدد نهائي. ببتدي عشان اشتغل عمود بلفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، هسيب السلسلتين وقلنا مش بنعتبرهم اي حاجة خالص. هدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين
بقى معايا 2 هسحب الخيط واخرج من حلقتين كده بكون خلصت العمود الاول. كل سلسلة بشتغل فوقيها عمود بلفة واحد، ده 2 3 4 5 6. كده اشتغلنا على عدد السلاسل طبعا اللي هي بتكون موجودة عندي من المجموعات الأساسية عندي. طيب هنا ده مكان الماركر هبتدي اشتغل عليه. عندي طريقتين، لو انا حابة ان انا اشتغل ويكون عندي الزوايا اللي بشتغل فيها فراغ من النص، بشتغل عمود سلسلة عمود، او عمودين سلسلتين عمودين، او 3 عمود 3 سلاسل 3 عمود. ده بيرجع لايه؟ ان انا اشتغل 1 او 2 او 3 لسن الطفلة، او لسن طبعا الشخص اللي انت بتشتغلي له الصدر المربع. بما اننا بنشتغل طبعا لمقاس بيبي خالص، بنشتغل بعمود واحد بس، وبعد كده سلسلة عمود، او بشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ لو انا مش عايزة فراغ في المنتصف، يعني اللي بيكون مكان السلاسل. تعالوا نجرب نشتغلها بدون سلاسل. هشتغل في السلسلة اللي هي بتاعة الزاوية 3 عمود بلفة، واحد، كمان مرة، 2، بس رقم 2 هبتدي اضيف فيه الماركر. طيب لو انا يا رند عاوزة فراغ في المنتصف تديني ايه شكل الزاوية، هبتدي اشتغل عمود سلسلة عمود، يعني بدل العمود التاني بشتغل سلسلة، وارجع تاني في نفس الفراغ عمود بلفة واحد. اذا انا اشتغلت كام؟ اشتغلت 3 عمود في الزاوية. وعشان طبعا دوت ما يخليش عندي فراغات في المنتصف اللي هي بتكون فراغ السلسلة او السلسلتين او التلاتة، تمام. لكن لو محتاجينهم بشتغل عمود سلسلة عمود، او عمودين سلسلتين عمودين، او 3 3 3. هرجع اشتغل عمود على كل عمود يقابلني، واحد، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. تاني وصلت للماركر ببتدي اعمل الزاوية التانية. بصوا شغلي خلاص بدأ يشكل نفسه تلقائي من غير ما اعمل اي حاجة. بشيل الماركر، وفي الفراغ طبعا زي ما قلنا مع بعض، لو محتاجة سلاسل في المنتصف تديكي شوية فراغ في الزاوية بتديكي شكل، بيكون شكل حلو، بس في ناس كتير مش بتحبه. فبشتغل عمود سلسلة عمود. لو مش محتاجة فراغات بشتغل 3 عمود، يعني بشيل السلسلة وبحط مكانها عمود بلفة واحد. كده واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، 2، وارجع الماركر بتاعي في رقم 2 عشان دايما اكون عارفة مكان الزاوية بتاعتي اللي هي طبعا فوق العمود اللي في المنتصف ده. ببتدي اشتغل تاني 3 عمود بلفة، وارجع في نفس الفراغ رقم 3. هرجع تاني اكمل عمود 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 على 12 سلسلة، يعني 12 عمود، وفوق الزاوية بشتغل 3 عمود بلفة، وهكذا 12 عمود، 3 عمود فوق الزاوية، وارجع اشتغل 6 عمود بلفة. هكمل السطر الاول كله بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر ببتدي اشتغل اخر غرزة اللي هي رقم 6. عاوزة اسحب معايا بس الخيط دوت فوق، باخده معايا كده واخرج من حلقتين، وارجع ارجعه معايا للجهة دي، اخرج من حلقتين، هجيبه تاني هنا وارتفع سلسلة، هرجعه تاني هنا وارتفع السلسلة التانية، وابتدي اجيبه في خلف الشغل وابتدي اشتغل عليه. هبتدي فوق كل غرزة سلسلتين زي ما قلنا مع بعض، فقط سلاسل الارتفاع مش من العدد. فوق اول غرزة بشتغل غرزة واحدة بس، وفوق كل غرزة بشتغل فوقيها غرزة واحدة زيها كده، 2، واللي بعدها 3، 4، 5، 6. طيب علشان اوصل للماركر انا لسه في عندي هنا غرزة، معنى كده ان كل سطر بشتغله بيزيد معايا في البداية غرزة وفي النهاية غرزة. ليه؟ لاني انا تحت في المكان ده كانت دي اول غرزة من ال3 غرز اللي في الزاوية، معنى كده ان بشتغل عليها هي كمان عمود، والزيادة طبعا اللي بتكون في المجموعة الاولى وفي المجموعة الاخيرة اللي هي بتكون نص مجموعة بتزيد غرزة واحدة
في كل سطر، يعني هنا غرزة وفي الجهة التانية غرزة، بيزيد عندي غرزتين على ال 12 غرزة كاملين. طيب بالنسبة للمجموعة الكاملة اللي هي كانت 12 غرزة سلسلة واشتغلنا فوقيها 12 غرزة عمود، هيزيد عندي عمود من الزاوية دي وعمود من الزاوية دي، فالعدد في السطر ده هيكون عندي 14 غرزة بدل 12. تمام، بالإضافة طبعا لغرز الزوايا. مكان الماركر اللي هو العمود رقم 2 من التلاتة اللي بيكونوا عندي في الزاوية، أو مكان السلسلة لو أنا بشتغل عمود سلسلة عمود، هبتدي أشتغل 3 عمود في نفس الفراغ، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وطبعا في رقم 2 ببتدي أضيف الماركر عشان منساش المكان اللي أنا بشتغل فيه الزاوية بتاعتي. كمان مرة عمود رقم 3، وارجع اشتغل عدد الأعمدة اللي جاية بداية طبعا من العمود الثالث في الزاوية اللي تحت. كده 1 2، بعتذر عن صوت الماركر اللي بيخبط في التيبل، 3. بس هو السطر اللي جاي ونبتدي نشيلهم او بس لغاية ما نخلص السطر. كده اشتغلنا كام يا بنات؟ اشتغلت كده دول كده الزاوية. بعدين هنبتدي بقى من الزاوية نعد، يعني عندي 1 2 3، وفي عمود الزاوية هنا طبعا يبقى 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وهنا ده 13 ورقم 14. ونبتدي في المكان طبعا اللي هو العمود اللي كان قبل الزاوية اهو، وبعد كده هبتدي اشتغل. كده عندي بصوا يا بنات بعيدا عن العمود طبعا بتاع الزاوية، ابتدي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. تمام، وبعد كده بروح اشتغل الزاوية. فوق هيكون معايا العدد 16 لاني بشتغل لما باجي بحسب من العمود الاخير من الزاوية هنا. تمام، السطر ده بشتغل على 14 غرزة بالاضافة للزوايا، فوق هيكون 16 غرزة بالاضافة للزوايا. العمود اللي في المنتصف بشتغل ليه تاني 3 عمود، 1 2 في نفس الفراغ، وارجع تاني الماركر، كمان مرة في نفس الفراغ 3. يعني انا كده هشتغل على كام غرزة بقى فوق من الماركر ده للماركر ده؟ نعد من العمود رقم 3 اللي هو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16، وهلاقي هنا العمود اللي هو فيه الماركر. تمام، ده اللي هنشتغلهم في السطر الجاي، بالاضافه ان انا داخل الماركر داخل مكان الزاويه بشتغل 3 عمود بلفه، وارجع تاني بكرر بنفس الطريقه. بصوا خلاص انا كده كده شغلي ريدي بقى مظبوط ورسم نفسه بشكل او هيئه الصدر المربع. ابتدي اشتغل عمود على كل عمود يقابلني، فوق الزاويه بشتغل 3 عمود، وهكذا عمود عمود عمود، 3 عمود فوق الزاويه، عمود عمود عمود، وارتفع سلسلتين في نهايه السطر بعد ما اخلص اخر عمود، وبعد كده امشي على كل عمود يقابلني لغايه ما اوصل الزاويه بشتغل 3 عمود، وهكذا. تاني رايحه راجعه رايحه راجعه لغايه ما اوصل للمقاس عندي اللي هو بيبتدي من 8 سنتيمتر، اللي هو ايه بقى؟ مقاس الزاويه اللي احنا كنا عمالين نتكلم عليه من البدايه، وبنات كتير بيسالوني عنه. هو المقاس من اي زاويه فيهم من عند الرقبه هنا لغايه ما انزل تحت للمكان اللي هو بيكون تحت الإبط. اقيس المكان من هنا لتحت لطبعا اخر سطر بشتغله يكون عندي 8 او 8.5 سنتيمتر. تمام يا بنات، اي زاويه فيهم الزاويه دي او الزاويه دي او دي او دي. تمام، هكمل كمان 3 سطور او 4 سطور على حسب ما المقاس يكون صح معايا، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده اشتغلت 6 سطور، نعدهم مع بعض. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. تعالوا نبتدي نقيس مع بعض الزاوية من اي زاوية، الزاوية دي او الزاوية دي او اي اتنين من اللي في الخلف. هبتدي احط الجزء الابيض، مش ببتدي من عند زيرو بالظبط يا بنات، جزء من الابيض شوية بتخليه عندك عند بداية الشغل، وهاجي عند نهاية الزاوية. بصوا اهو لما وصلت للزاوية عندي اهو انا واقفة عند الرقم ده، لما هاجي ارفع الاقيه كام سنتي بالظبط بالملي، وما قلش اي حاجه وما زادش معايا اي حاجه، 8.5 سنتي. لو وصلت ل 8 سنتي ما تزوديش اي سطر تاني، لانك لو زودتي سطر هيزيد معاكي سنتي كامل. طيب نبتدي نقيس المكان عندي هنا اهو، من الزاويه هنا للزاويه هنا
بردك بالملي 19 سنتي. يعني انا مش محتاجة ان انا ازود حاجة لا بالنسبة للزاوية ولا بالنسبة لنصف دوران الصدر، حتى كمان بالنسبة لتحت الابط انا مش محتاجة ان انا ايه ازود اي حاجة. خلاص في المرحلة دي ببتدي اوقف تزايد. خلاص انا كده عندي كونت المقاس لغاية مكان اللي هو بيكون عندي تحت الابط. ابتدي انا طبعا الجاكيت بتاعي كله مفتوح، فبالتالي انا مش هقفل المكان، لان انا لو بعمل فستان مقفول هبتدي اجيب المكان ده على المكان ده وابتدي اقفل بغرزة منزل. كان انا مثلا باجي هنا كده بدخل في تحت اول فراغ، اسحب الخيط واخرج منه من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. لكن انا بعمل جاكيت مفتوح يا بنات، فمش محتاجة ان انا بقفل. هبتدي ارتفع سلسلتين، وفوق كل عمود عمود بلفة زيه. وخلاص انا هنا هشيل الماركرز كلها، العلامات كلها، بشتغل كل عمود على عمود زيه لغاية ما اوصل للماركر اللي هي طبعا العلامة بتاعتي. هنتخلص من صوت الماركرز اللي عمالة تخبط في التيبل بتاعتنا. طيب كده انا خلاص اشتغلت لغاية العلامة. بشيل بقى العلامة شكرا، ونرجع كل ماركر في مكانه. بحب الترتيب قوي. وهبتدي اعمل ايه، هعدل شغلي. طيب الغرز اللي جاية كلها بسيبها واجي عند الماركر التاني هشيله، اللي هو طبعا مكان الماركر اهو، العمود اللي في المنتصف، واشتغل فوقيه عمود بلفة واحد. ده اول واحد ده اسيبه، وده تاني واحد اهو له مكان الماركر. اشتغلت في الزاوية دي عمود، واشتغلت في الزاوية هنا كمان عمود. هبتدي بقى العدد اللي عندي هنا، طبعا عدد الغرز الموجود. دايما يا بنات خلصي شغلك، شيلي كل حاجة في مكانها، متستنيش لما تخلصي حاجة وترجعي تشتغلي ايه الشغل بتاعك. هبتدي اشتغل عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل للماركر التالت. كده بكون للعمود، وصلنا للعمود اللي قبل الماركر. هبتدي اشيل الماركر وداخل العمود اللي هو كان مكان الماركر هشتغل عمود. هسيب كل الأعمدة دي واروح للماركر اللي بعده هشيله وابتدي اشتغل في العمود اللي هو مكان الماركر عمود. وبكده بكون قفلنا ايه يا بنات زي ما احنا شايفين اهو. بصوا كده ده عندي مكان الايدين، الايد دي والايد دي، وعندي كده خلاص انا مكان جسم البيبي او الطفلة بيكون خلاص ايه رايح جاي، خلاص مقفول عندي. مجرد عبارة عن ايه اهي، عبارة عن حرف في، يعني غرز عمود بلفة بشتغل فوقيها غرز عمود بلفة زيها بالظبط. بشتغل بقى عمود فوق كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر ببتدي ارتفع سلسلتين ولف شغل تاني الناحية التانية. احنا بنفضل شغالين رايح جاي لغاية ما بخلص كل الجاكيت بتاعي، او بوصل لارتفاع الجاكيت كله. عمود فوق كل عمود يقابلني لغاية بقى ما بوصل لنهاية السطر. انا هنا مش بحدد مكان زوايا ولا بعمل اي حاجة خالص يا بنات. تمام، بشتغل السطر ده وكمان بعد منه 3 أو 4 سطور على حسب الارتفاع اللي انت حباه للوسط. وبعد كده بنبتدي نشتغل الكورنيش الاخير في الجاكيت. كده خلاص. بصوا انا ماشية فوق كل غرزة غرزة زيها بالظبط بالشكل ده اهو. شايفين انا هنا دي الغرزة دي والغرزة اللي بعدها. طيب انا لو طلع عندك المقاس ناقص من تحت الابط، يعني النصف دوران الصدر طلع عندك ناقص والزاوية طلعت مظبوطة، تتصرفي ازاي؟ لما اشتغلنا السطر اللي فات ده، وبعتذر طبعا ان انا ما قلتش المعلومة دي وانا شغالة السطر اللي فات، بشتغل الاعمدة بتاعتي لغاية ما بوصل لعمود الزاوية، وبعد كده بشوف انا ناقص لي سنتي او 2 سنتي او 3 سنتي فضل يعني فرضا ان انا ناقص لي سنتي. تمام،
السنتي ده بيكون عندي عبارة عن 3 سلاسل، هنخليهم طبعا انا عشان اقسم العدد على 2 هخلي سلسلتين هنا وسلسلتين هنا، يعني هخليهم 4. تمام. فبعد ما بشتغل العمود بشتغل سلسلتين وارجع اشتغل العمود اللي في الزاوية اللي بعدها. لو انتي فاضلك 3 سنتي بخلي سنتي ونص هنا وسنتي ونص هنا، فاضلك 2 سنتي بخلي سنتي هنا وسنتي هنا، والسنتي بالنسبة لي بيكون ارتفاع العمود بلفة اللي هو بيكون 3 سلسلة. ولما باجي اشتغل من فوق بشتغل على عمود عمود، وعلى السلسلة كل سلسلة منهم بشتغل عمود. تمام يا بنات. وابتدي اشتغل فوق كل عمود بقى يقابلني عمود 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 عمود، وخلاص انا كده عنديش اي مشكلة. بشتغل عمود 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 رايح وبرجع ارتفع سلسلتين وارجع تاني، سلسلتين وارجع تاني، وهكذا. هبتدي ارتفع كمان سطرين او 3 سطور او 4 سطور على حسب الطول اللي انا حابة ان انا اوصل له، وارجع لكم تاني. بس هو في الغالب هيكونوا 4 سطور. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده وصلنا للمكان اللي هو وسط الجاكيت. نبتدي نعمل سطر تأسيس للجزء اللي هو طبعا اللي هيكون في الاخر. ارتفع سلسلتين وابتدي الف شغل الناحية التانية، لان انا زي ما احنا شغالين رايح جاي علشان الجاكيت مفتوح. ابتدي اشتغل غرزة وغرزة فوقيها عمود كمان، يبقى كده عمودين. والعمود رقم 3 انكريس تزايد، انه اشتغل داخل الفراغ 2 عمود بلفة واحد. كمان مرة في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر، ان انا بشتغل عمودين بدون تزايد، والعمود رقم 3 بيكون فيه 2 عمود بلفة يعني تزايد. كده عمود جاي عمود، هنا هيكون تزايد يعني 2 عمود بلفة واحد. كمان مرة في نفس الفراغ 2، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر هنبتدي نشتغل بطريقة الصدفات. هرتفع سلسلتين في نفس الفراغ الاول، هشتغل عمود بلفة واحد. من فوق مش هاخد اي مسافات سلاسل، من تحت هسيب 1 2، واروح اشتغل صدفة مكونة من 3 عمود 3 سلسلة او 2 سلسلة 3 عمود. بس عشان احنا بنشتغل مقاس صغير فهنشتغل 2 سلسلة بس. كده 1، وكمان مرة في نفس الفراغ 2 3 1 2، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3. لو حابين تقللوا الأعمدة في الصدفة هنشتغل عمودين سلسلتين عمودين. هلف الخيط على الإبرة، هسيب من تحت 1 2، وفي رقم 3 هشتغل عمود سلسلتين في نفس الفراغ عمود. ارجع الف الخيط على الابره، بسيب 2 فراغ، اشتغل صدفه كبيره مكونه من 3 عمود 2 سلسله 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلتين، كمان مره 1 2 3. زي ما احنا شايفين مره بشتغل صدفه كبيره مكونه من 3 عمود سلسلتين 3 عمود او 2، يعني لو حابين 2 2 2 مفيش مشكله. ارجع من تحت دايما ما بين كل صدفة سواء كبيرة او صغيرة بسيب مسافة 2 عمود بلفة. ارجع اشتغل عمود سلسلتين عمود، صدفة كبيرة صدفة مكونة من عمود سلسلتين عمود، يعني صدفة كبيرة صدفة صغيرة صدفة كبيرة صدفة صغيرة. ببتدي بصدفة كبيرة وبختم بصدفة كبيرة، بالاضافة طبعا للعمود اللي على اليمين والعمود اللي على اليسار. نراعي دوت في العدد اللي احنا بنشتغله. يعني لو انت بتفضلي تعدي من الاول بتقولي ان ده عمود وتسيبي فراغين وتروحي في التالت تشتغلي صدفة عمودين عمود عمودين، بتشتغلي صدفة كبيرة عمودين اللي هي طبعا صدفة العمود سلسلتين عمود، عمودين صدفة كبيرة عمودين صدفة صغيرة، وهكذا. عمودين بتسيبيهم وبعد كده تروحي تشتغلي عمود بلفة واحدة. قسمي العدد بتاعك، حتى لو انت العدد بتاعك ما يسمحش بالعدد ده، شوفي انت هتقسمي العدد على الصدفات بتاعتك ازاي باي طريقه، سواء حتى انك تسيبي عمود وتشتغلي في الفراغ اللي بعده صدفه صغيره، تسيبي عمودين وتشتغلي صدفه كبيره، يعني مره تسيبي عمود مره تسيبي عمودين لغايه ما تقسمي الرقم بتاعك مظبوط، ان انت بحيث ان يكون عندك في البدايه صدفه كبيره وفي النهايه كمان صدفه كبيره. بكمل بنفس الطريقه. انا طبعا بالنسبه لي عشان اظبط الرقم حاجه واحده بس عملتها. انا عندي هنا بصوا يا بنات، هنا كان طبعا عمودين تزايد وعمودين تزايد، هنا عمودين تزايد، لا هنا كان عندي النهايه هنا، عفوا. بصوا عندنا هنا عمودين تزايد عمودين، هنا ما عملتش تزايد. تمام.
رجعت عملت عمودين وعملت تزايد، يعني في مرة المفروض ان انا سبتها ما عملتش فيها تزايد. اوكي، اتمنى طبعا تكون الفكرة واضحة معاكم. هرجع تاني اكرر كلامي. كنت شغالة عمودين تزايد، عمودين تزايد، عمودين. هنا انا ما عملتش تزايد علشان انا عايزة الرقم بتاعي يبقى زي ما انا بشتغل الصدفات كده. سبت رقم واشتغلت عمودين وفي النهاية اشتغلت تزايد، ده عشان اظبط الشكل معايا كده. يعني بفضل اعد في الاول كذا مرة لغاية ما بوصل للعدد طبعا اللي انا محتاجاه، اللي هو بيكون شكل الصدفات كده. عديها على ايديكي، قولي هنا بشتغل العمود الاول، سيبي فراغين، اشتغلي الصدفه الكبيره، فراغين صدفه صغيره، فراغين صدفه كبيره، فراغين صدفه صغيره، وفي النهايه خالص بتسيبي فراغين وتشتغلي عمود بلفه واحد. بكرر بقى بنفس الطريقه، ان انا هسيب واحد اتنين واشتغل عمود سلسلتين عمود، اسيب عمودين، اشتغل صدفه كبيره مكونه من 3 عمود، 2 سلسله، 3 عمود بلفه، لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين زي ما اتفقنا مع بعض، كانت ختام السطر عندي بينتهي بصدفة كبيرة، وبعد كده بسيب من تحت عمودين واشتغل عمود بلفة واحد زي ما ابتديت بعمود بلفة واحد. السطر اللي جاي وكل السطور اللي جاية بشكل واحد هي تكرار السطر اللي احنا هنشتغله مع بعض دلوقتي. وكان اهم حاجة عندي طبعا السطر ايه اللي قبل اللي فات دوت علشان ابتدي احدد فيه الغرز بتاعتي. سلسلتين وهشتغل عمود بلفة في اول فراغ بيقابلني بدون ما اخد اي سلاسل من فوق. هبتدي الف الخيط على الابرة، هسيب التلاتة عمود، وداخل السلسلتين اللي هما في قلب الصدفة بشتغل صدفة جديدة مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود. يعني الصدفة الكبيرة بشتغل فوقيها واحدة كبيرة، الصدفة الصغيرة بتكون واحدة صغيرة بالظبط زيها. بس الشغل كله بيكون على السلاسل مش على الأعمدة، أنا بسيب الأعمدة كلها. واحد، اتنين، تلاتة، واحد، اتنين، كمان مرة في نفس الفراغ، واحد، اتنين، تلاتة. هبتدي اروح فين؟ هروح للصدفة، طبعا بسيب التلاتة عمود الباقيين، وهسيب اروح للصدفة دي اللي فيها عمود سلسلتين عمود، بسيب العمود وداخل السلسلتين بس بشتغل عمود سلسلتين، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. يعني سواء صدفة كبيرة او صدفة صغيرة، انا في الصدفة الكبيرة داخل السلسلتين بشتغل، وفي الصدفة الصغيرة بردك داخل السلسلتين بشتغل، ما بشتغلش نهائي على الاعمدة. في الصدفة الكبيرة فوق السلسلتين بشتغل زيها بالظبط 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود، ده بيكون في الفراغ اللي فيه سلسلتين. ارجع اروح للصدفة الصغيرة في السلسلتين ما بين العمودين بشتغل عمود سلسلتين عمود، هم بالظبط زيهم بالظبط. وبكرر دوت لغاية ما بوصل للارتفاع اللي انا حباه للجاكيت. نشتغل من 5 ل6 سطور كمان. يعني بصوا، احنا ممكن نخلي الارتفاع بتاع الصدفات دوت 5 سطور، ممكن نخليه 6 سطور، ممكن نخليه 7، ممكن نخليه 8. اقصى حد بالنسبة لي ممكن يكون 8 سطور بالنسبة للمقاس او السن ده يا بنات. تمام، فهشتغل لغاية ما اشوف المقاس اللي انا حابة ان انا اوصل له، وارجع لكم نكمل الجاكيت مع بعض. وهيكون خلاص مش فاضل غير تقفيل بسيط وطريقة عمل الاكمام بتاعتنا. بصوا، احنا لما بنقفل خلاص بيكون انا عندي طبعا الشكل هنا بيديني وسع، وهو ده طبعا اللي خلانا نعمل التزايد في السطر الاخير بالنسبة للوسط. هشتغل، يعني انا هنا اشتغلت سطر 2، هشتغل حوالي 4 سطور كمان، او هنشوف عدد السطور اللي احنا هنشتغلها قد ايه بنفس الطريقة بتاعت السطر ده، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بصوا انا ما حبيتش ارتفع اكتر من كده. انا ارتفعت 1 2 3 4 5 سطور بس فقط لا غير. ممكن ترتفعي 6 او 7 او 8 سطور زي ما انت عاوزه، لكن انا حاسه عشان المقاس بالنسبه طبعا للبيبي حديث الولاده اللي هو طبعا من سن يوم لسن 3 شهور، بيتهيألي هو كده المقاس دوت كافي جدا. لكن انتوا طبعا تقدروا ترتفعوا زي ما انتوا عاوزين. في نهايه الشغل ببتدي بقى اضيف اللون التاني اللي انا بشتغل بيه. نرجع بس العمود الاخير تاني، ابتدي الف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقتين الباقيين ببتدي بجيب بقى اللون الجديد، تسيب منه مسافة، واقفل عقدة بداية، واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على هبتدي ارتفع بنفس اللون. هجيب بس الخيط ده كده اهو، والابيض كمان انا كده خلاص مش محتاجاه، هسيبه، سيب منه مسافة بسيطة واقص الخيط كده، هجيبه معايا كده، ابتدي ارتفع سلسلة وارجع تاني ارجع الخيطين
الجهة التانية وارتفع سلسلة وارجع تاني ارجعه الناحية دي بالشكل ده. هدخل في اول غرزة اسحب الخيط واخرج بالشكل ده، وبعد كده هسحب بغرزة منزلقة وابتدي فوق كل غرزة تقابلني هبتدي اشتغل غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين كده. طبعا بنخفي معانا الخيوط اللي احنا سحبناها في الخلف. حشو حشو. طبعا في البداية المفروض ان انا برتفع سلسلة واحدة، بس انا ارتفعت سلسلتين بحيث ان انا ادخل معايا الخيوط اللي انا بخفيها معايا بطريقة جيدة بحيث ان هي ايه متفلتش مني خالص. وصلنا للسلاسل، بشغل كده غرزة حشو، 1 2 3 سلسلة، وفوق اخر غرزة اشتغلتها بدخل في الحلقة الامامية وفي الحلقة اللي خلفها اسحب الخيط واخرج منهم معايا الابرة كده حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم كده بكون عملت ايه غرزة بيكوت. تاني مرة في نفس الفراغ كمان غرزة حشو، وابتدي فوق كل فراغ يقابلني بشغل غرزة حشو واحدة كده. حشو حشو على العمود التالت كمان حشو، هيقابلني هنا العمود اللي في الصدفة الصغيرة بشغل فوقيه حشو، فوق السلسلتين 2 حشو كده، 1 2، وفوق العمود 1 حشو. انا طبعا فوق الصدفة الكبيرة هي اللي بعمل بس ايه في المنتصف هنا بيكوت، في الصدفة الصغيرة مش بعمل بيكوت في المنتصف يا بنات. تمام. ارجع تاني على ال3 عمود حشو حشو حشو، وبعد كده في السلسلة هنا السلسلتين عفوا هشتغل حشو، وبعد كده بيكوت 1 2 3 سلسلة. بيكون معايا الحلقة بروح للغرزة الأخيرة اللي اشتغلتها بدخل في الحلقة الأمامية والحلقة اللي خلفها على طول أسحب الخيط وأخرج منهم، معايا حلقتين أسحب الخيط وأخرج منهم بغرزة حشو كده بكون عملت غرزة بيكوت. كمان مرة في نفس الفراغ غرزة حشو، وارجع اكمل على كل الفراغات اللي تقابلني غرزة حشو لغاية ما اوصل لمنتصف الصدفة بكمل تاني واشغل غرزة بيكوت. هكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص بعد ما خلصنا الاطار الاخير من الجاكيت بيكون ده شكله بالشكل ده، بيدينا شكل فستونات جميلة جدا. طيب بعد ما اشتغلت على اخر غرزة موجودة عندي هرتفع سلسلتين وفي نفس الفراغ هبتدي اشتغل بغرزة العمود بلفة، وهنبتدي نشتغل على الجزء اللي هو بيكون طبعا عندي هنا اللي بيتركب فيه الازرار، يعني الجزء اللي هو بيكون المرد ايه على الجنبين. هبتدي على كل مكان بشتغل فيه عمود عمود، وطبعا انا كده بشتغل على العرض بالنسبة ايه للغرز، يعني في كل عمود بيقابلني ببتدي اشتغل مرتين اهو زي ما احنا شايفين. ابتدي اشتغل هنا في قمة العمود مرة وعلى جسم العمود مرة كمان زي ما قلنا. هنا عندي هنا قمة العمود. طيب هنا عندي العمود دوت حاساه ان هو طويل شوية هشتغل عليه مرتين، 1 2، يعني المكان اللي انت تحسي ان الفراغ هيكون عندك واسع اشتغل عليه مرتين. هنا قمة العمود مرة وعلى جسم العمود هنا مش عمود هنا السلسلتين الارتفاع يا بنات. بلاش نشتغل على العمود نفسه اللي بعدها، نشتغل على السلسلتين بشتغل عليها عمود واحد بس. هنا قمة العمود بشتغل عليها عمود، العمود بالعرض بشتغل عليه مرتين، 1 2، وبكمل دوت لغاية ما بوصل. بصوا زي ما احنا شايفين ده بيكون مرد من المردين اللي هو واحد على اليمين وواحد على اليسار لغاية ما اوصل لنهاية الشغل اللي هو بيكون طبعا عندي بداية الرقبة. كده بكون وصلت خلاص خلصت الخط كله بتاعي بالطول. هنبتدي في المكان ده تاني هرجع اشتغل سلسلتين 1 2، وهنزل في اول مكان هيقابلني هبتدي اشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين، وعلى كل غرزة تقابلني. احنا طبعا كنا شغالين على السلاسل البداية دي تعتبر سلاسل البداية، اشتغلنا على الحلقة الخلفية فبيكون باقي عندي اشتغلنا على الحلقة الخلفية بيكون باقي عندي الحلقة الأمامية مع المطب. بنبتدي نشتغل على كل غرزة واحدة بس من غرز الحشو. عايزة تكملي بغرزة العمود مفيش أي مشكلة، هتشتغلي في الفراغ الأول دوت 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، وبعد كده تشتغلي على كل غرزة عمود بلفة واحد. طيب هنا انا عندي مكان الزوايا هشتغل في الغرزة دي مرة اهي واخلي معايا الحلقة، واشتغل داخل الزاوية مرة واخلي معايا الحلقة، واشتغل في الغرزة اللي بعدها مرة واخلي معايا الحلقة. كده بقى معايا 3 حلقات 3 غرز بنجمعهم مع بعض مع الحلقة الأساسية ب4، هسحب الخيط واخرج من ال4 مرة واحدة زي ما احنا شايفين.
بعد كده ببتدي على كل غرزة تقابلني اشتغل غرزة واحدة بس، وعند الزوايا ببتدي اجمع الثلاث غرز اللي هي مكان الزاوية والغرزتين اللي على اليمين واللي على اليسار مع بعض. بكمل. احنا كده قربنا للزاوية اللي بعدها، وزي ما قلنا مع بعض كده عندي الزاوية. الغرزة اللي قبل الزاوية بدخل اسحب الخيط واخرج واخلي لسه معايا الخيط. غرزة الزاوية نفسها ادخل اسحب الخيط واخرج واخلي الخيط. الغرزة اللي بعد الزاوية ادخل اسحب الخيط واخرج واخلي الخيط معايا على الابرة. كده معانا 4 حلقات هسحب الخيط واخرج منهم هما الاربعة زي ما احنا شايفين. وبكمل بقى لغاية ما بوصل للاتجاه دوت لهنا. هبتدي ارتفع سلسلتين وبمشي بقى بعرض الشغل تاني لغاية ما اوصل لاول غرزة ابتديت اشتغل بيها بعد ما غيرت اللون. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص وصلت لاخر مكان عندي. اشتغلت في اخر فراغ موجود اللي هو كان اول فراغ في السطر، اللي هو طبعا ابتدينا بيه نضيف اللون. اشتغلت غرزة عمود بلفة واحدة وهسحب الخيط، هسيب مسافة بسيطة من الخيط وابتدي اقص، وابتدي اسحب الخيط دوت من تحت الغرز مرة رايح مرة جاي. او لو انت حابة تشغلي تنضفيه بإبرة التنظيف بنسيب 10-15 سنتي، وبعد كده ببتدي اسحب الخيوط بخيطها تحت الغرز زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة دي. دلوقتي باقي عندنا في الجاكيت ان احنا نعمل الاكمام. طيب في طبعا مرحلة الصيف انت ممكن تستغني عن الاكمام وتكتفي بهذا القدر من البلوزة او الجاكيت، لكن هنعمل مع بعض الاكمام بردك للبنات اللي حابين ان هم يكملوا الاكمام سواء صيفي او شتوي. هنشتغل الموديل مفيش فيه اي مشكلة. بالشكل دوت. وطبعا انت بتقفلي المردين على بعض بالطريقة دي. بنركب الازرار جهة اليمين او جهة اليسار على حسب ما انتوا طبعا ايه تكونوا حابين. طيب تعالوا نبتدي نشغل مع بعض الاكمام. وبعد الاكمام طبعا هنبتدي ايه في الفيديو اللي جاي ان شاء الله نعمل مع بعض البنطلون. في البداية ببتدي اشتغل المنطقة اللي عند الاكمام. تعالوا نبتدي من تحت الابط على طول، المنطقة اللي هي تحت دي. هبتدي الف الخيط على الابرة كده، قفلت عقدة بداية ولفت الخيط على الابرة. عندي المنطقة اللي في المنتصف دي هبتدي ادخل اسحب الخيط واخرج منها. خيط البداية انا عايزاه هنا عندي جهة اليمين وابتدي اشتغل عليه. واشتغل العمود على الطاير بالشكل ده. انا كده دخلت في مكان تاني. انا محتاجة ادخل في المكان في المنتصف بالظبط. ايوه هو ده. كده انا اشتغلت في منتصف المكان اللي عندي تحت الابط كده غرزة. هيقابلني بقى عندي هنا بنات شايفين العمود اللي جاي بالعرض، هبتدي اشتغل عليه غرزتين اهو. 1 2. هيقابلنا الغرز بشكل طبيعي. بشتغل على كل غرزة خلاص تحت حرف الفي ومعايا خيط البداية وهو بخفيه معايا. غرزة عمود بلفة 1. اي عمود بيقابلني بالعرض بشتغل عليه مرتين، لكن العمود اللي بيكون عندي تحت حرف الفي بشكل طبيعي بشتغل عليه عمود بلفة 1. بكمل عمود بلفة عمود بلفة عمود بلفة لغاية ما بوصل للعمود اللي جاي عندي بالعرض بشتغل عليه عمودين. هكمل وارجع لكم. كده وصلنا للعمود اللي عندي بالعرض بشتغل عليه عمودين. 1 بسم الله الرحمن الرحيم 2. وفي اول عمود اشتغلته ببتدي اقفل بغرزة منزلقة فوق حرف الفي للعمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. كده خلاص احنا قفلنا المكان اللي هو تحت الابط، والكم بتاعنا بقى طبيعي ان احنا نبتدي نشتغل عليه بشكل ايه سهل مفيش فيه اي مشكلة. تقدر ترفع سلسلتين. انا كنت بشتغل على داخل الشغل، لا خلينا نبتدي نشتغل تاني على خارج الشغل زي ما احنا بنشتغل طبيعي. وانا كده كده عندي هنا خلاص اعمدة هبتدي اشتغل عليها.
هشتغل على كل عمود عمود يقابلني لغاية ما اوصل 4 سطور. وطبعا في نهاية السطر ببتدي اقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها وارتفع سلسلتين وابتدي اشتغل ايه سطر كمان، يعني هكمل 4 سطور بعد السطر اللي احنا بنشتغله ده، وبعد كده هرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، ودلوقتي هنبتدي نعمل السطر اللي احنا بنعمل فيه تزايد. ابتدي اشتغل فوق اول غرزة غرزة واحدة بس، تاني غرزة غرزة واحدة بس، تالت غرزة انكريس تزايد، يعني بشتغل 2 عمود بلفة ودبل كروشيه في نفس المكان، 1 كمان مرة 2. نرجع نكرر عمود عمود في العمود اللي بعده تزايد، يعني 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2، وبكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. في نهاية السطر اخر حاجة عندي ختمت بيها كانت عمودين. هبتدي اقفل فوق اول فراغ غرزة منزلقة وارتفع سلسلتين واشتغل عمود بلفة 1. كده هبتدي اضيف تاني نفس سطر الصدفات اللي كنا بنشتغله ايه في الجاكيت. ما عنديش قاعدة ان انا اشتغل في بداية السطر صدفة كبيرة ونهاية السطر صدفة كبيرة، لا انا بشتغل بشكل طبيعي لان انا هنا بشتغل على جزء مقفول مش جاكيت مفتوح، بشتغل عادي بدون اي اعداد. خلاص انا اشتغلت عمود فوق الفراغ الاول، بسيب 1 2 وفي رقم 3 ابتدي اكون صدفة كبيرة مكونة من 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 كمان مرة، 1 عمود 2 3، هسيب فراغين ونروح اشتغل عمود سلسلتين كمان مرة في نفس الفراغ عمود، وارجع اسيب فراغين وصدفة كبيرة فراغين وصدفة صغيرة، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين ختمنا بصدفة كبيرة، لكن هي كانت بالمصادفة مش شرط عندنا يعني ان احنا نختم بيها بالظبط. هبتدي بعد ما خلصت الصدفة بسيب فراغين من تحت، وفوق اول عمود قابلني بقفل بغرزة منزلقة سلسلتين، وفي اول فراغ هو عندي بشتغل عمود وارجع تاني اشتغل فوق الصدفة كبيرة فوق السلسلتين صدفة كبيرة زيها، وفوق الصدفة الصغيرة صدفة زيها، بكرر دوت لغاية ما بيكون عندي 4 أو 5 سطور كمان. وفي النهاية بنقفل بنفس الطريقة اللي قفلنا بيها السطر الأخير. هنا هكمل بقى الكم ده وهختم كمان بالطريقة اللي احنا ختمنا بيها الجاكيت من تحت، واكمل الكم التاني وارجع لكم نشوف الجاكيت بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وبكده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة، وهو نهاية طبعا الجاكيت الخاص بالطقم البيبي، طقم بناتي سهل وبسيط، واتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. هنبتدي نشغل مجموعة من السلاسل ونربطها هنا كأنها حزام. ببتدي ادخلها يعني بدخلها من هنا واسيب عمودين وارجع انزلها لتحت وارجع اسيب عمودين وارجع ارفعها لفوق، وهكذا كأني بدككها كده زي الاستيك، وبسيب مسافة من هنا ومسافة من هنا بحيث ان هي تكون في النهاية بنعمل منها فيونكة، وكمان في الايدين في الجزء ده، وكمان في الايد التانية في الجزء التاني. بكده بكون وصلت لنهاية الفيديو، اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واستنونا في الفيديو اللي جاي عشان نكمل مع بعض البنطلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.